السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، نتمنى أنكم تكونوا مزيان ونتمنى أنكم ترحموا لنا الوالدين وصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. هذه بيجو 508 عندنا فيها واحد المشكل في داك ليكوي ديال المازوت ما كيعطيناش، ولكن دابا غنوريكم الطريقة كيفاش تصلحته. ها هو غيشعل. كان عندنا المشكل في هذا، دابا راه تصلح باش صلحتوها الاخوان. غادي نوريكم هاد العمليه اللي درت ليه، لان خصو يطابلو نورمالمون، خاصو طابلو. غادي تلقاو هاد الموري هذا واحد المويطير كيكون من تحتو، هو اللي كيدور لنا هاد ليكوي هذاك الموتور هو اللي ميت شويه، يعني كان مكوانسي. والطريقه اللي خدمت بها نوريكم، هذه كتعبر لا طومبيراتور ديال الزيت. نورمالمون السيد صافي ما عرفش يعني شحال اللي عنده في المازوت، صافي بغى هذا هو اللي يتصلح ليه، لانه ديما داير بلان، بغى هذا هو اللي يتصلح ليه. هذا هزيت ديال الزيت، يعني السيد خاصو هذا ضروري يتصلح ليه. هزيت ليه ديال الزيت، حطيته ليه في ديال المازوت. يعني هاد الموري هذا، يعني هاد ليكوي هذا الموتور ديالو هزيتو حطيتو في هذا، هما ستوندار. غتهز هذا غتحطو في الاخر، وجاب الله هذا المازوت هزيتو، بديت كندور فيه حتى تطلق. ها هو دابا راه ولاو خدامين، يعني دابا راه هذا اللي كيتطفى هكا كيشعل. هذا وهذا فيه البلاياج، فيهم البلاياج، ولكن هادو ما فيهمش البلاياج. دابا راه مزيان، يعني ولاو خدامين. فهمتوا الاخوان سيستيم كي داير؟ ما فيش بزاف، كتحل عليه غير هاد الصمطه، كتحل غير هاد الصمطه. ها هي كتحل هاد الصمطه هذه، كتكون هنا غير يعني غير بلي زاكراف كتشد هي وهذه من هنايا، كتجبدهم، كتحيد جوج فيسات عندك. ها هما تحيد جوج فيسات هنايا. انا نجبد لكم كاع هذا باش تقدروا تفهموا. هادو كتحل هذا، كتحل هاد الفيسات هادو، ها هما كتحل هاد الفيسات كاملين، كتحل حتى هاد البلاكه هادي، حتى هاد ليكرون هادي راه كتحلها. كتحل هاد الفيسات كاملين كتحلهم، كتخرج لك هاد البلاكه هادي، كتخرج لك هاد الكوفيره هادي. يعني تيبان لك الماطر ديال هادو، حتى هذا راه كيتحيد، كيبان لك ديك الساعه الموتور هذا كتحيد ليه الليكوي ديالو، تتحيدو تيبقى غير الموتور راسو اللور، كتجبدو فيه غير لي زاكراف اللي شادينو، يعني غير واحد الودينات اللي شادو، يعني تتوسعهم شويه، تجبد المويطير كتحطو في هذا، المويطير تتحطو في هذا، تتيسر. يعني الانسان باغي هذا يتصاوب ليه يعني سير طابلو اخر وحيدو منه ركبو راه غيخدم لك. ولكن انا كحيدتو كي شويه وهي تطلق ليا. نتمنى ان هادشي يكون عجبكم. هذه معلومه، يعني ما كيكونش عندي الوقت شويه، كنكون مربج مع الكليان ولا شي حاجه باش نصور من الاول صافي، يعني حتى كنحل وداك الشيء عاد كنعطيكم المعلومه. نتمنى ان هادشي يكون عجبكم، ونتمنى انكم ترحموا لنا على الوالدين الاخوان، وصلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم.